السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبنائنا الأعزاء طلبة الصف الثالث الثانوي، كل عام وأنتم بخير. في هذا الفيديو أقدم لكم إجابة النموذج الرابع من كتاب البوكليت، كتاب المعاصر. سوف أترك لكم في صندوق الوصف أسفل هذا الفيديو لينكات الاختبارات الثلاثة الماضية من نفس الكتاب، كتاب المعاصر. مطلوب من حضرتك تكبر الشاشة بالورقة والقلم وتسجل جميع الكلمات والملاحظات. Maintenant, je vais commencer par la question du document. Pour le premier document, lisez le document, vous choisissez la bonne réponse. Voilà les avis de trois jeunes sur le restaurant fast-food. إليكم آراء ثلاث شباب عن مطاعم الوجبات السريعة. Didier 6 ans, je suis étudiante à l'université Lille 2. Moi, je vais toujours au restaurant fast-food. أنا أذهب دوما إلى مطاعم الفاست فود أو الوجبات السريعة. Le repas c'est super، الوجبات رائعة. Les employés sont accueillants، والموظفين مضيافين أو حسني الضيافة. Bastien 15 ans. J'habite à Marseille. Pour moi, il y a toujours beaucoup de monde. يوجد الكثير من الناس. Il faut faire une queue. يلزم أو يجب الانتظار في الطابور أو الصف. كلمة une queue، طابور أو صف. Le choix de repas est très limité، بمعنى اختيار الوجبات محدد للغاية أو محدد très جدا. كلمة très بمعنى جدا، وكلمة limité محدد. يبقى إذن اختيار الوجبات محدد للغاية. Je vais à ce restaurant pendant le week-end avec ma sœur Léa. أذهب إلى هذا المطعم مع أختي ليا في أجازة نهاية الأسبوع وعطلة نهاية الأسبوع. أوجيني عندها 17 ans. Je suis de Nice، أنا من مدينة نيس. Le repas ne sont pas aussi bons، الوجبات ليست جيدة. que dans un restaurant traditionnel، كما هو الحال في المطعم التقليدي. معناها الوجبات ليست جيدة كما هو الحال في المطاعم التقليدية. mais c'est moins cher، ولكنها أرخص. Ce qui est très important pour le jeune، وهذا هو الأهم بالنسبة للشباب. et à 11h du soir، وفي الساعة 11 مساء. on peut toujours y manger، نستطيع أن نأكل هنالك دائما. لا première phrase. selon Bastien نقط au restaurant fast food. بالنسبة لباستيان بالنسبة للمطاعم الوجبات السريعة. طبعا الإجابة هي le choix de repas est très limité، بمعنى اختيار الوجبات بيكون دايما محدد للغاية. زي ما طبعا الوثيقة قالت باستيان قال il y a toujours beaucoup de monde، ولكن il faut faire une queue. le choix de repas très limité، بمعنى الوجبات بيكون محدد للغاية. إذا الإجابة نمرو B. La deuxième phrase. Eugénie voit que le repas est noir. Eugénie بترى أن الوجبات بتكون، طبعا هي قالت عليها مؤشر بأنها هي الأرخص، وهذا هو الأهم بالنسبة للشباب. نمرو 3. باستيان بيت نوع. باستيان يسكن فين؟ طبعا يسكن في مارسي، مدينة مارسي. نمرو 4. ديديو va نقط au restaurant fast food. ديديو بيذهب، طبعا قال je vais toujours، بمعنى أنا أذهب دوما إلى مطاعم الوجبات السريعة. نمرو 5. Ce document présente، هذه الوثيقة بتقدم يا شباب. هل هي des études بمعنى دراسات؟ هل هي des recherches بمعنى أبحاث؟ des opinions بمعنى آراء، أم des enquêtes بمعنى استطلاعات رأي؟ إذا الإجابة هي des enquêtes، بتتكلم عن استطلاعات رأي عن آراء الشباب حول مطاعم الفاست فود. إذا الإجابة هي des enquêtes. نمرو 6. نقط étudier à l'université Lille 2. مين اللي بيدرس في اليونيفرسيتي في جامعة ليل 2؟ طبعا اللي بيدرس في الجامعة شباب هو ليل 2. إذا الإجابة هي ديدييه. الإجابة نمرو A، ديدييه. Pour le deuxième document، lisez le document puis choisissez la bonne réponse. dans un gros magasin، في محل كبير. طبعا le document est un dialogue entre Valentina وكلودين. Valentina salue. qu'est-ce que tu fais là؟ ماذا تفعلين هنا؟ ردت كلودين قالت je cherche un cadeau pour la fête de mère، أبحث عن هدية من أجل عيد الأم. فالنتينا قالت la fête de mère maintenant au printemps chez nous en Argentine c'est le 6 octobre، عندنا بيكون يوم 16 أكتوبر. tout le monde offre un cadeau aux mères، كل الناس بتقدم هدايا إلى الأمهات. comme de fleurs de coupe و de bagues، بمعنى خواتم. كلودين قالت en France on a aussi la fête de mère et des grands-mères، لدينا حفلات للآباء وحفلات للجدات. ردت فالنتينا قالت nous on a aussi les fêtes des enfants، لدينا حفلات للأطفال، les fêtes des amis وحفلات للأصدقاء. كلودين بتسأل tu vas bientôt aller en Argentine، هل ستذهبين قريبا إلى الأرجنتين؟ قالت pas avant la fin de l'année universitaire، ليس قبل نهاية العام الجامعي. bonne chance بمعنى فرصة طيبة أو حظ طيب. la phrase نمرو 7. فالنتين étudiante بتدرس في المرحلة، هل هي وسيكل بريمير في المرحلة الابتدائية، وسيكل سكوندير في المرحلة الثانوية، وسيكل بريباراتوار في المرحلة الإعدادية، أم وسيكل يونيفرسيتير في المرحلة الجامعية؟ إذا الإجابة نمرو D. La phrase numéro 8. Claudine note présenter des cadeaux à sa mère. هل هي n'aime pas، لا تحب، ne préfère pas، لا تفضل، ne déteste pas، n'adore pas؟ طبعا لو لاحظتوا يا شباب الاختيار الأول n'aime pas لا تحب، ne préfère pas لا تفضل، n'adore pas بمعنى لا تعشق، كلمات مسميات أو بمعنى واحد. إذا الإجابة المختلفة هي numéro C. ne déteste pas لا تكره، إذا هي بمعنى تحب.
لا فراز نمرو 9. لا فيت دو مير اليوم فرانس، الحفلة بتاعت الأمهات بتقام في فرنسا. طبعا الإجابة هي أو برانتون في الربيع. نمرو 10. En France, il n'y a pas de fête pour. طبعا لا يوجد حفلات ليه في فرنسا. قالت كلودين، قالت في en France on a aussi les fêtes de mère، لدينا حفلات للآباء دي غرومير والأجداد. إذا ما فيش حفلات للأولاد أو الأطفال. إذا الإجابة هي كلمة les enfants، بمعنى لا يوجد حفلات للأطفال. نمرو 11. En Argentine la fête de mère a lieu. في الأرجنتين الحفلات بتقام طبعا هي يوم 16 أكتوبر زي ما الوثيقة قالت. إذا الإجابة هي تمام لو 6 أكتوبر. إذا الإجابة هي لو 6 أكتوبر بمعنى 16 أكتوبر. نمرو 12. فالنتينا اي دو ناسيوناليتي نوع، طبعا هي من جنسية ايه يا شباب؟ هي أرجنتين بمعنى من دولة الأرجنتين. دي بالنسبة للوثيقة الثانية. Pour la deuxième question, choisissez la bonne réponse dans les situations suivantes. Vous décrivez votre cousine. vous dites طبعا أنت تصف أختك. إذا الإجابة إلى غص. طبعا كلمة غص هي صفة مشتقة من كلمة خو بمعنى أصهب، وكلمة غص ده الشكل المؤنث منها. نمرو 14. Vous indiquez la nature du travail du coiffeur. vous dites طبعا أنت تتحدث عن طبيعة عمل الكوافير. il coupe les cheveux، إنه يقص الشعر. نمرو 15. Vous êtes dans le bus votre voisin vous dit. أنت في الأتوبيس. طبعا الأتوبيس إذا الإجابة هي vous descendez à quelle heure. أنت تنزل في أي موقف. Numéro 16. Votre copain vous demande ce que vous allez faire le week-end prochain. vous dites زميلك بيسألك عما ستفعل في الأجازة القادمة. ده زمن المستقبل القريب يا شباب، اللي هو يتكون من تصريف فيرب عليه وبريزون بلس لانفينيتيف. إذا الإجابة جو في فيغ دو ليكيتاسيون، سوف أمارس الفروسية. Numéro 17. Vous demandez à votre frère ce qu'on chose quand il y a de la pluie. il dit عما نرتدي في حالة الأمطار. إذا الإجابة ديبوت. Numéro 18. Votre mère vous demande si vous avez encore soif. vous lui dites عما أو إذا ما كنت أو إذا ما زلت عطشان. إذا الإجابة نمرو دي oui j'ai très soif، أشعر بالعطش الشديد. نمرو 19. vous n'aimez pas le look de votre ami. vous dites أنت لا تحب الإطلالة أو الشكل بتاع زميلك. إذا الإجابة نمرو ب c'est moche. نمرو 20. vous demandez à votre sœur quel accessoire elle porte pour la fête de votre cousine. elle dit عن الأكسسوار التي سترتديه في حفلة كوزين بنت العم. هي تقول إذا الإجابة عن كوليونور بمعنى عقد من الذهب. نمرو 21. vous voulez acheter un paquet de farine. farine طبعا بمعنى الدقيق يا شباب، الدقيق. إذا الإجابة هي نمرو سي je vais à l'épicerie، سأذهب إلى محل البقالة. نمرو 22. vous demandez à votre père qui dirige le match. il dit طبعا من يدير المباراة c'est l'arbitre، إنه الحكم. 23. Votre ami vous interroge en quoi sont les chaussures. vous dites من أي شيء تكون الأحذية. طبعا نمرو ب elles sont cuir، إنها من الجلد. نمرو 24. vous parlez de conseils que votre médecin présente selon la pyramide alimentaire. vous dites طبعا أنت بتتحدث عن النصائح التي يوجهها الطبيب أو يوجهها الطبيب حسب الهرم الغذائي. حسب الهرم الغذائي يا شباب. إذا الإجابة هي viande poisson ou œuf une fois par jour، معنى مرة واحدة في اليوم. Pour la troisième question, choisissez la bonne réponse. La phrase numéro 25. qui note accompagné pour faire les courses. من يرافقك أثناء التسوق. إذا الإجابة هي التوسخف parce que le verbe commence par une voyelle يبدأ بحرف متحرك. 26. ماريو déteste le café. الولد بيكره القهوة. il n'en prend ولا يشربها jamais بمعنى أبدا. 27. نوت أربيتر إكسلون. طبعا إكسلون بمعنى ممتاز وهي صفة مفرد مذكر. إذا كلمة أربيتر بمعنى الحكم وهي تبدأ بحرف متحرك. إذا الإجابة 6 نمرو 1. 28. نوت اسك لو سنتر كوميرسيال سوف. عايز اقول له في اي ساعه يفتح المركز. اذا الاجابه هي اكولور، معناها في اي ساعه. 29. جيم بورتين شوميز نوت مانش لونج. شباب في ثانيه ثانوي مجموعه من التعبيرات كانت تصطحبها حرف الجر زي كلمه امانش ذو اكمام، امانش لونج ذو اكمام طويله، امانش كورت ذو اكمام قصيره، الاسي بريبات، اتالون بكعب، اكارون كاروهات، افلور بمعنى بشجر. 30 او لفراز نمرو 30. مصر نوت بيغ. طبعا عندي تعبير اسمه افواغ بيغ دو بمعنى يخاف او يخشى من. اختي بتخاف من الحيوانات. اذا لابد من اختيار نمرو بي. 31. لو كار اي نوت شير كو لافيون. عايز اقول له ان السياره هي ارخص من الطائره. اذا كلمه موا بمعنى اقل او ارخص، وهذه طبعا كلمه تعبر عن مقارنه الصفات. عندي مقارنه ثلاث انواع يا شباب: مقارنه الصفات ومقارنه الاسماء ومقارنه الافعال. طبعا هنا لابد من استخدام مقارنه الصفات اللي هي كلمه موا. 32. ما ميغ نوت توجور ان تاكسي. طبعا الإجابة هي ما ميغ سي بلس توجور بمعنى تتنقل دوما. واتفقنا في حالة الأفعال ذات الضميرين لابد للضمير أن يتفق دوما مع الفاعل. 33. نوت إلفانيجي سيغ لا مونتاني. سوف تسلج على الجبل. طبعا إلفانيجي ده زمن يعبر عن زمن لوفتيغوش اللي هو كلماته منها كلمة دوما غدا. 34.
كيف فوا جو برون دو بواسون، طبعا كلمة بواسون بمعنى المشروبات يا شباب، وانتبه جدا لكلمة بواسون المشروبات وكلمة بواسون الأسماك. كلمة بواسون المشروبات وهي جمع مؤنث، إذا لابد تتبع بالصفة جمع مؤنث نمرو 1. 35 Mon cousin s'occupe de notre musique à la fête. طبعا فعل s'occuper يا شباب ده فعل اسمه s'occuper de يعني شغل بيه، وكلمة ميوزيك هي كلمة مؤنثة، إذا الإجابة نمرو دي s'occuper de يعني شغل بيه. أنوت أوكازيون، طبعا كلمة أوكازيون يا شباب بمعنى المناسبة، وهي كلمة مفرد مؤنث، إذا لابد من استخدام كلمة كل في شكلها المفرد المؤنث. 37 معطون بور دي شوسور نوت كلاسيك. كلمة كلاسيك هي adjectif، وبالتالي كلمة تري تتبع به الصفات أو تتبع بالظروف، إذا كلمة تري كلاسيك بمعنى تقليدي جدا. 38 أكلور تبخون دجيني، دجيني بمعنى الغداء وهي كلمة مذكرة. عندي المالك أو الاسم الضمير تو يا شباب اللي هو الفاعل توي، أو المالك اللي هو الضمير توي، بيأتي معها طبعا صفة الملكية تون تا تي. 39 Avant ton Rami Achour a remporté le championnat du monde pour notre fois. طبعا pour la première fois للمرة الأولى. طبعا كلمة fois هي كلمة مؤنثة، وبالتالي لابد أن ناخذ على الترتيب المؤنث اللي هو كلمة la première بمعنى الأول، المرة الأولى. اسكليانوات باتينوات، طبعا كلمة باتينوات بمعنى ساحة تسلق وهي كلمة مؤنثة وفرنسي، إذا لابد من استخدام l'article indéfini. في نهاية هذا الفيديو أشكركم وأتمنى لكم التوفيق، أستودعكم الله، السلام عليكم ورحمة الله.